السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وده اسمه ايه ده ان شاء الله؟ ده اسمه حبشي يا حاج. الله الله الله. وايه اللي انت عامله في نفسك ده يا اخ حبشي؟ وايه البدله اليافه اللي انت لابسها دي يا واد؟ لا بالنسبة للبدلة دي نفحة، جابها لي الدكتور أحمد معاه من بورسعيد وهو جاي. اهو جبتش حاجه من عندي. لا مؤاخذه يا حبشي، اصل احنا مش متعودين عليك كده يعني. وبعدين يا حاج أنا قلت أغير يعني يمكن يتحقق أملي كده وينصلح حالي يعني. يا سلام. وهي البدله وحلقه الدقن والفتله لا مؤاخذه بيغيروا حاجه في البني ادم؟ دي خلقه يا ابني، خلقه. استغفر الله العظيم يا رب. قوم يا محمد اعمل طبق مشكل حلو كده لعمك حبشي بسرعه. استنى يا محمد، أنا مش جاي عشان آكل، وبعدين حتى لو كنت جعان أنا نفسي اتسدد خلاص. السلام عليكم. مالك بس يا حبشي، في ايه؟ محمد أنا كنت جاي علشان عاوز الحاج في كلمتين. ماشي. حبشي كان عايز يتكلم معاك كلمتين كده يا حاج. طب ما تشد كرسي واقعد يا حبشي. ايه في ايه خير؟ لا على ايه بقى، اذا كان انت نورت عليا يا حاج وانا لابس، مش حال بقى لو كلمتك يعني عشان لا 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 يا ده حبشي، ده انا بضحك معاك وطول عمري بهزر معاك كده. ايه اللي جد بقى ان شاء الله؟ طلب من حضرتك طلب ويا ريت توافق. خير قول في ايه؟ لو سمحت يعني انا طالب ايد الانسه مديحه. طالب طالب ايدي اما بطلوا ده واسمعوا من عمي. يا حاج هو انا قلت حاجه غريبه يعني ولا ايه؟ لا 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 لا، انت ما قلتش حاجه غريبه خالص. انت اتجننت. كنت عايز تدردش معايا في ايه قوم يا بقى؟ حبيب بابا وطي التلفزيون. كنت عايز اسالك التلفزيون ما هواش عالي قوي يا فتحي عشان يوطيه. الله، مش عايز تسمعي الجواب اللي جالي من حبشي ولا ايه؟ مين حبشي ده كمان؟ يعني عايز تعرفي حبشي مين ولا عايز تعرفي اللي في الجواب الاول؟ والله لو الجواب ده فيه حاجه تتسمع نسمعه. وطي يا خالد التلفزيون. ايه اللي خلاك تحس؟ كانك ايه ابن 60 كلب بتسمع كلام امك ما بتسمعش كلام انا؟ طبعا يسمعوا كلام امهم اللي قاعده في وشهم ليل ونهار، بسمعهم ويسمعوني. انما انت بيشوفوك امتى بقى ان شاء الله عشان يسمعوا كلامك؟ يا ربنا يسد نفسك زي ما انت سد نفسي يا بدريه بنت نعمان. انت بتبرطم تقول ايه؟ ما تقرا الجواب. حاضر يا بدريه. اسمعي يا ستي. بسم الله الرحمن الرحيم. اخي العزيز المحترم الحاج فتحي، تحيه طيبه وبعد. احب ان احيط علم سيادتكم بانه في نفس الوقت الذي سوف يتلقى فيه خطابي هذا ساكون قد ذهبت لابيك الحاج توفيق المحترم لطلب يد كريمته واختكم الانسه مديحه المحترمه. لا كده بقى لازم اعرف مين حبشي ده. في ايه يابا؟ ولما حبشي يبقى عايز يتجوز يبقى اتجنن ليه؟ هو مش بني ادم. والنبي تقول له يا احمد. بقول لك ايه يا حاجه انت كمان ما فاضلش غير ان انت وابنك يعلموني الصح من الغلط. العفو يا حاج، مش ده المقصود، العفو. يعني انت شايف اللي انت قلته الحبشي ده صح يا توفيق؟ وانا قلت له ايه بس؟ قلت له البت لسه صغيره. صغيرة ايه يا حاج؟ دي مديحة معدية ال20 من كام سنة. هو برضه كبير عليها، وبعدين دي بنتي الوحيده يا ناس، انا ما اقدرش اخيب املها، مش عايزها تيجي في يوم من الايام وتدعي عليا. لا بعد الشر عليك يا حاج. طب ممكن تيجي نتكلم بهدوء؟ دي احنا بنسرق؟ لا مش بنسرق، بس عشان مديحه ممكن تكون واقفه بره مش عايزها تسمعنا واحنا بنقطع في ثروتها. ماشي اتفضل يا سيدي، لما نشوف اخرة هدوءك ده ايه. قول لي ايه اللي مش عاجبك في حبشي بالظبط؟ سنه. لا سيبك من سنه، وسيبك كمان من العجله اللي بيتفسح بيها في الشارع دي. انا مش فاهم انت شايف في حبشي ده ايه حلو؟ اكونش انا اتعاملت في نواضري؟ لا بعد الشر عليك. اولا حبشي معاه دبلوم تجاره، ثانيا موظف في اداره الكهرباء، ثالثا عنده بيت ملك، رابعا واد طيب وابن حلال وده اهم حاجه. يا اخي انا مش بلعه جوز بنتي خالص. وده الصح لانه لسه ما بقاش جوز بنتك، حاسبه اما يبقى جوز بنتك. وايه اللي هيتغير فيه بقى ان شاء الله؟ احنا يعني ايه؟ لما يبقى جوز اختنا مش هنسيبه كده، هيبقى اتحسب علينا خلاص، هناخد بايديه ونطلعه خطوه خطوه، وبدل ما يفضل قاعد قدام بيته وينزل معاك المحل تحت ويمسك لك الحسابات. والله عداك العيب يا ابني، ربنا يكملك بعقلك. وبعدين يابا هو الجواز ايه غير اسبوعين عسل، ولو جامد وجديد قوي يعني هيبقى شهر عسل، وبعد كده الدنيا بتمشي بالمعروف وانت سيدي العارفين، واحنا مش عايزينه غير انه يعامل اختنا بالمعروف. ماشي، واللي فيه الخير يقدمه ربنا. الحمد لله كده دورنا احنا خلص. ليه؟ وفي دور تاني بعدينا ولا ايه؟ الله، صاحبة الشأن لازم ناخد رأيها ولا ايه؟ عندك حق يا ابني. لا ده الشرع يابا. صح، عداك العيب في دي، بس في دي بس. ايه الجنان اللي انت فيه ده يا مديحة؟ انت بتعيطي ولا بتضحكي؟
عايزني اقول ايه يا احمد؟ يعني لو بتضحكي قولي لي بتضحكي ليه، لو بتعيطي بتعيطي عشان ايه؟ انا قلت اللي عندي، مستني اسمعك. وده هيفيد بايه ما دام ابوك وافق؟ بالعكس، ابوكي اكتر واحد كان رافض. بس انت عارفه يا مديحه، انا النهارده عرفت هو قد ايه بيحبك، خايف عليكي اكتر من اي حد فينا. رفض ليه بقى ان شاء الله؟ استكبروا عليكي. طب وانت يا احمد رايك إيه؟ لا، انا ماليش راي، انت اللي هتعيشي معايا يا مديحه. شكلك انت كمان مستكبرة. انا كمان يا احمد ما بقتش صغيره. ده يا اختي والله لسه صغيرة. بس يا مديحة، ما ترديش عليا دلوقتي، فكري براحتك، واللي هتقولي عليه هننفذه. يا الله، ده انت زي ما تكون نازل ومش راجع. فين الله ولا فينك يا شيخ؟ جرالك يا بدريه؟ الملافظ سعد وانت عليك الملافظ تهد جبال. ايه يا فتحي الحاجات دي كلها اللي انت واخدها معاك؟ يا ست ربنا يكتر افراحنا. انت ناسيه اللي عندنا مناسبتين، فرح احمد اخويا وخطوبه مديحه اختي. الشنطتين الكبار دول عشان خاطر مديحه يا ستي، ودي عشان خاطر احمد. وهو احمد اخوك محتاج؟ يا بدريه ده النبي قبل الهديه، والهديه ملهاش دعوه بالاحتياج، امال ليها دعوه بايه يا فتحي؟ ليها دعوه بقيمه الشخص اللي انا بهديله الهديه. يعني لازم الهديه تبقى قيمتها من قيمتي، وبعدين انا ما بهديش حد غريب، ده اخويا واختي، يعني الاقربون اولى بالمعروف. الدور والباقي عليك انت وعلى الحاجات اللي واخداها ومستفاها لامك واختك على قلبك قد كده. ايه انت هتبص لي في الحاجات اللي واخداها؟ اهو كله من فلوسي. وانت ايه هتبص لي في الحاجات اللي انا واخدها؟ ما هو كله من فلوسي ولا انا سارقها؟ خلاص انت حر، انا بس بقول لك عشان الفلوس دي مسيرها للعيال. قصدك ايه يا بدريه؟ قصدي تمسك ايدك شويه وبلاش بعزقه. جرالك ايه يا بدريه؟ ده فلوسي وحر مالي. فلوسك؟ فلوسك ايه يا ابو فلوس؟ انت بتسمي الفلوس دي فلوس؟ طب ده انا بعمل هنا قدك 10 مرات. ايه الكلام اللي بتقوليه ده يا بدريه؟ انت حصل لك حاجه؟ بص انا مش قصدي اعين، انا بس بفكرك. مش قصدك تعايريني؟ ده انت بتعايريني ونص كمان. امال معناه ايه الكلام اللي بتقوليه ده يا هاني؟ معناها اني خايفه عليك وعلى فلوس العيال. وايه العيال دي عيالي لوحدي؟ مش عيالك انت كمان؟ عيال انا كمان، وعشان كده بقى. الو، اهلا يا ابو مازن. لا ازاي؟ لا ده انت تتكلم طبعا في اي وقت، احنا عايشين من خيرك. فتحي موجود، ثانيه واحده. الو، السلام عليكم. ازيك يا ابو مازن؟ انا رحت الموقع الصبح الحمد لله واطمنت على كل حاجه. لا ما مشيتش غير لما الدوام خلص، كله بخير. لا والله كله تمام، يا رب بس يكون شغلنا يكون عند حسن ظنك. ربنا يديلك الصحه ويطول لنا في عمرك يطول العمر. والله على عيني اليومين اللي انا هسافرهم دول، بس عشان عندي فرح، بس عقبال ولادك. الله يسلمك الله يسلمك. محمد رسول الله. اتفضل اتفضل يا طويل العمر. السلام عليكم. السلام عليكم. يا عيني مش قادر على فراقك، سفرك هيقطع بيه قوي. انت بتنبطي عليا بالكلام يا بدريه؟ قصدك ايه؟ ما قصديش يا اخويا، انا بس عايزاك تدعي للعبايات اللي مققت عيني فيها لام مازن. ايوه ام مازن. ام مازن قالت لابو مازن يشغل جوزك العواطل اللي مش لاقي شغل. لا ما هو كانش ابو مازن بس، ده ابو مازن وابو جاسم وابو مازن. كفايه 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 يا بدريه، كفايه حرام عليك. ده ايه ده؟ طب بالراحه يا اخويا لا يطقرك عيل، انا ما قلتش غير اللي حصل، بس هي الحقيقه بتوجع. انت زودتها قوي يا اخ احمد، واحنا لازم يبقى لنا واقفه معاك. انت ايه اللي بتقوله ده يا اخ ابراهيم؟ وقفة ايه وبتاعي؟ ما يصحش كده. بتحمل الامور اكتر مما تحتمل، لازم تاخد الحياه ببساطه يا اخي شويه. تعمل معرض وتبيع فيه ملابس للمتبرجات والسافرات وتقول لي بساطه؟ بساطه ايه دي اللي تخليك تخرج عن مبادئ الشريعه وتخسر دينك؟ انا لا اسمح لك انك تتكلم معايا بالطريقه دي يا ابراهيم، حتى لو كنت انت امير الجماعه. يا راجل ده انا لو بتعامل مع يهود مش هتقول لي كده. يا اخوان، ليست هذه طريقة للحوار بيننا. انت مش شايف يا اخو عمر بيتكلم ازاي؟ كل ده عشان مساعدة الطالبات. تقصد المتبرجات السافرات؟ حتى يا سيدي لو متبرجات وسافرات، لا اله الا الله. ما احتمال لما يلاقونا بنعمل كده يا اخ ابراهيم معاهم يبقوا معانا مش ضدنا، على فكرة دول مصريين زينا يعني. انت كده بتركب دماغك وبتعصي اوامرنا، واحنا لازم يبقى لنا واقفه معاك. يعني واقفة معاك؟ ده هيجنني بواقفة معاك. بقول لك ايه، بيني وبينك مجلس الشورى يا جماعه يا اخ ابراهيم. والطاعه واجبه يا اخ احمد. والشورى واجبه يا اخ ابراهيم. يا اخوان، فلنستعذ بالله من الشيطان الرجيم ولنرجئ النقاش الى وقت اخر حتى تهدأ النفوس ويطيب لنا الحديث. اياكم. يا بلد يا واد يا واد، انت مفيش في طعامتك يا حماده، انت يا بلد يا واد
وحدك اوريك انزحتك اخلص طاري يا تعبني من اللي جرالي ايه هو الريحه اللي انا حاططها مش عاجباكي ولا ايه؟ كده منين؟ ده انا كويس قوي ان انا فكرت احط ريحه. انا عمري لا شفتها ولا فكرت احط ريحه، عشان كده ما عرفتش انقي النوع بتاعها كويس. طب ممكن يعني تخلينا انا نتنقيها؟ ممكن طبعا ست البنات. بعد كده اعملي اللي انت عاوزاه، نقي الريحه وحطي لي الريحه اللي نفسك تشميني بيها، ولو عجبتك هجيب لك ازازه قد كده مستعد استحمى بيها. استحمى بيها. يا سلام. ايه مالك يا احمد؟ مديحة أول مرة أشوفها بتضحك من قلبها كده. يمكن عشان ما كانش فيه فرصة تشوفها أو تسمعها. لا ويمكن كمان علشان أنا أول مرة أحس قيمة الضحكة اللي بتطلع من قلبي يا غالية. يا لهوي. أنت عارف أنا عايز أعمل إيه دلوقتي يا سميحة؟ إيه؟ عايز آخد ضحكتك وابتسامتك دي وأروح أعايرها بالذهب. أكيد الدهب هيوزن. طبعا لأنك أنت أصل الذهب يا غالية. بس يا أحمد الناس بتبص علينا. ما هم جايين النهارده عشان كده، عشان يبصوا علينا بس. بس كده؟ بس والله، وعشان يشهدوا يعني في الاخر ان احمد لسميحه وسميحه لاحمد. دلوقتي بقيت سميحة. الغاليه الغاليه، وبعدين بس بقى عشان الناس بقى شايفانا. ايه ده يا فتحي؟ البت طلعت حلوه زي القمر. يا بدرية صلي على النبي. وانا هحسدها يا راجل. وبعدين ايش جاب لي جاب؟ يا ستي ما قلناش حاجة، بس صلي على النبي تمنع الحسد، ادخلي برجلك اليمين. ابويا اهو. سلام عليكم. فتحي تعالى اعرفك عليه. اعرفك على فتحي اخويا ومراته بدريه. مش معقول احنا اللي نقول الوصول ان هم اللي يقولوا. وصول ايه بس يا ستي؟ مين اللي قصرني؟ حتى لو ده عرف انا عايز اكسره. قومي ليه تعالي. بس استنى هم جايين. قومي ليه تعالي. بس ايه؟ حبيبي الف مبروك. ذوقك حلو قوي، ذوقك حلو قوي. الله يكرمك. اسمي يا ستي. الله استر يا رب. قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله. تعالي يا سميحة. ايه على فين؟ هصلح لها مكياجها، خليك انت يا بدرية. ليه؟ خدي بدريه معاك، روحي يا بدريه مع العروس. بدرية لسه جاية من السفر. يا ستي خديها معاك، روحي يا بدريه، روحي مع العروس، روحي الواجب كده، روحي عقبال ولادك. استر يا رب، استر يا رب. مالك يا حاج فتحي؟ بالعين فلقت الحجر وانت قاعد تقول لي مالك؟ الحمد لله رب العالمين، مع ان ابو عطار. طب ما تقول لي نفسك. شويه بخور كنت طلقتهم في الفرح، حتى في عين النسوان اللي قاعده دي. بس انا والله مبسوط يا حاج. مبسوط من ايه؟ ده العروسه رقبتها كانت هتتكسر لا قدر الله يا احمد. معنى كده ان انا عندي اللي اتحسد عليه. قصدك عليها يا ابن الجنيه. قوم بقى نفك عن نفسنا شويه. انت محمد محمد يلا. ما تدخلي يا طنط. هي مالها يا مديحة؟ هي بدرية كده طول عمرها وشها مقلوب. مش دعوة. ده أنا أول مرة أشوفها. تاخديش في بالك. هي مديحة، هو ايه اللي حصل؟ بدرية مرات فتحي اخويا. عملت إيه بدرية؟ ولا حاجة يا نيل، ما عملتش حاجة خالص. ولا حاجة ازاي يعني؟ أصلها نزلت معانا وما رضيتش تدخل الأوضة. قولي لي انت يا مديحة عملت ايه بدرية دي؟ ما قلتلك ولا حاجة يا ماما. امال يا بنتي سايبة جوزك ونازلة هنا دلوقتي ليه؟ مفيش، أصلي اتكعبلت في ديل الفستان وأنا بسلم على طنط بدرية. ربنا يكملك بعقلك يا بنتي. دي بتقولي يا طنط. وطنط تزعلك في ايه؟ تكونش كلمه قبيحه؟ لا طنط دي تقولها لامك الحاج حماتها، ما تقولهاش لواحده اصغر واحلى منها. دي بقى انت معاكي حق. المفروض قالت لك يا قابلتي بدريه. لا اقول لك ايه، تحت ونقوره مش عاوزه، انا مش ناقصاك انت التاني. يا بدريه خلي اليومين اللي احنا نازلينهم يعدوا على خير، وما تنسيش احنا مش في بيتنا، احنا في بيت ابويا، ما تخلوش يسمع صوتنا. احنا نازلين نتبسط ونفرح،
مش نعجن على بعض. ربنا يهديك. ابعد ايدك بقى. وبعدين بقى لا ما تبرقليش كده وتحملي في عينيك. اقسم بالله انا ما عارف انت جايبه الشديه دي منين. من عند امي. امك ست طيبه. انت بتلبسي روحها فين الوقت يا بدريه؟ مالكش دعوه بيا. يعني ايه ماليش دعوه بيكي؟ مش فتحي وبدريه اللي بيزعقوا دول يا حاج؟ ايوه يا اخي، ولا انت فاكراهم يعني جايين هنا وسايبين صوتهم هناك؟ ما هو مطرح ما بيروحوا صوتهم بيجيب الى اخر الدنيا. طب ما تروح تشوف في ايه يا حاج؟ بقول لك ايه يا رتيبه، ورحمه امك الغاليه انا مش ناقصك، انا دماغي مدوشه من صباحيه ربنا، مش قادر اقيمها لفوق. الف سلامه عليك يا حاج. الله يسلمك يا اختي. بس انا سمعت فتحي بيقول لها انت لابسه كده ورايحه على فين؟ مصيبه لا تنزل دلوقتي يا حاج. تنزل ولا تطلع؟ بركز صالح انت يا وليه احمدي ونامي بقى، نامي. ما انتش خارجه يا بدريه. ابعد عني احسن. ما يصحش تكلمي جوزك كده، اللي يسمعك يقول اللي انت ماسك عليها زله. والله اللي على راسه بطحه. بطحت اللي على راسي يا بدريه. رد عليا. قال لك انت عشان ساعدتني في السعوديه بقرشين هتمسكها لي زله؟ طب ايه رايك بقى انا مش مراجع البلد دي تاني. اسود على دماغك يا بدريه. استغفر الله العظيم يا رب. يا ام سميحه بطلي تخاريف بقى. عين ايه وحسد ايه؟ طب تفسر بايه اللي بيحصل ده يا حاج؟ افسره بانك تدعي لبنتك بالستر والرضا وصلاح الحال، وان ربنا يكرمها بجوزها ويكرمه بيها. هو انا في على لساني غير الدعاء لبنتي وجوزها، واحنا حيلتنا في الدنيا غيرها يا حاج؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. يبقى نصلي الفجر وندعي لها سوا. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. صلاة الفجر الحاضر الله العظيم نويته. الله أكبر. بدرية بدرية، انت بتديزي فرصة ان انا بصلي وعايز تخرجي دلوقتي؟ انا قلت لك مش قاعده لك فيها ثانيه واحده. يا بدرية بطلي فضايح، اهدي كده وربنا يهديك. الفضايح تكتر طول ما انت جرني وراك في كل حته ومهزقني قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. ايه يا فتحي في ايه؟ مفيش حاجة يا محمد، ادخل نام انت في اوضتك، ادخل يا حبيبي. تعالي معايا يا بدرية. تيجي معاك على فين؟ نكمل كلامنا في اوضتنا او نقفل على الموضوع ده للصبح. تتصبح وتتربح يا اخويا انت واللي حواليك، انا رايحه عند ابويا. ما تعالي بقى يا بدريه يا بنتي واستهدي بالله. الله انا مش عارف ايه قله العقل اللي انت فيها دي. اديك سمعت بودنك، انا قللت العقل. تعيش يا حاج. استهدي بالله يا بنتي. انا مش ههدى غير لما اروح عند ابويا. خلاص سيبها يا فتحي تروح مطرح ما هي عايزه. سيبها بس ازاي يا حاج؟ انت عارف الساعة كام دلوقتي؟ استهدي بالله يا بنتي، ادخلي نامي مع عيالك في اوضه مديح. انا قلت هنزل يعني هنزل. يا سلام، ماشي يا اختي. طب استني لما الفالح يتهبب يغير هدومه وينزل يوصلك. هبب يا اخويا غير هدومك بسرعه. ومين بقى قال ان انا هنزل معاه؟ برضه؟ ماشي يا ست بدريه. محمد، هات يا محمد، انت هات. ايوه يا حاج. غير هدومك بسرعه وانزل وصل مرات اخوك لحد بيت ابوها، بدل الدنيا ما تولع اكتر ما هي والعه. جاب كل هم انتوا الجوز. تعرف يا احمد، انا كنت خايفه قوي من ليلاتي. ولسه خايفة؟ ياه، انا نفسي افضل عايشه في الليله دي طول العمر. ما هي لازم تبقى كده فعلا. ليلة طول العمر تفضل طول العمر. تعرفي انت يا سميح، عرفني، انا معاك بحس ان انا مش عارفه حاجه، وبفرح بيك قوي وانت بتعرفني كل حاجه. انا يوم ما قدمت الشبكة لابوكي، انا هتكلم بصراحة. قول. عملت كده علشان انا حسيت بالعرفان تجاهه، برد الجميل الراجل اللي حبيته واحترمته وكان سبب في نجاحي. بس كده؟ بس كده ايه بس يا عبيطة؟ ما انا علشان راجل طيب وقلبي حلو، ربنا سبحانه وتعالى خلاني احس ان انا بحبك من سنين طويلة قوي، وزي ما يكون رحت تحت بيتك وشباكك وقعدت اشاور وانده وانت تردي عليا. يعني عاوزني ارد عليك اقول ايه؟ فاكرة اول درس اديتهولك؟ ما تكسفنيش بقى يا احمد. ده انت وانت مكسوفة تجنني. الكسف يا عبيطة. ما تتصورش قد ايه كنت فرحانه لما صليت وراك انت وبابا، ابويا وجوزي حته واحده. ربنا يخليك ليا يا احمد. ويخليكي ليا يا غالية، وما يحرمنيش منك ابدا.
هي على طول على كده يا احمد. والله العظيم لو قلت صابع ال10 شمع ما في حاجه بتعجبها. الشمع والعصبيه ما يتفقوش مع بعض يا حاج. يعني ايه يا ابو حميد؟ فهمني. يعني انت عصبي قوي يا حاج، والعصبيه دي بتطفي الشمع. احنا عايزين هدوء يساعد على اشتعال الشمع، يقوم اللي انت بتقيد له صوابعك يفهم. هو انا يعني عصبي من غير سبب يا احمد؟ ما على يدك. ممكن ازاي يعني؟ لا الزم حدك. يعني انا مجنون ولا مجنون؟ لا يا حاج ما اقصدش والله، ما اقصدش، بس يعني انتوا بقالكم كتير قوي متجوزين ولسه ما فهمتوش بعض. عمرنا ما هنفهم بعض. وده من امتى بقى؟ من يوم ما اتجوزنا. انت تايه يعني؟ لا بس انا قلت خلاص بقى عدى على الموضوع ده كتير، ولما سافرتوا قل. ده زاد، والله العظيم زاد. ده عشان عرفتني بصاحب الشركه اللي انا شغال عنده. عنده ولا معاه؟ مش هتفرق يا احمد عنده ولا معاه. هي بس عرفت ان الراجل مش قادر يستغنى عني عشان انا ماشيله الشغل، وبقت تعايرني. تصدق دي يا احمد؟ تعايرني في الراحه وفي الجايه. انا اللي قلت لمراته تشغلك، انا اللي وصيت مراته تشغلك. معايره لغايه ما سدت نفسي على العيشه واللي عايشينها. معلش يا حاج، بس بسم الله ما شاء الله نفسك مش مسدوده ولا حاجه. الله اكبر يا جدع، ما يحسن المال لاصحابه. انا خدت على كده بقى، على سدة النفس يا احمد. بس اقول لك على حاجه، انت لو عايزني امسح لك الاكل ده مسح ليا شرط واحد. اشرب تحقيقك. انت اللي تحاسب. هو مين اللي جاي من السعوديه؟ انا ولا انت؟ يعني ايه قلت لي قبل كده؟ ما انا ما قلت لك زمان انك ظلمت بنتك بالجوازه دي. احنا في دلوقتي مش في الماضي يا نعمات. بنتك مش صغيره عشان تغضب وتسيب بيت جوزها. بنتك بقى عندها عيال كبار، واللي بتعمله ده شغل بنات مش متربيين. لا بقى يا عرفان، بنتك متربيه كويس. بأمارة ايه؟ بأمارة مكان جوزها بيبعت لي جوابات وهم مسافرين، بيشتكي منها مر الشكوى. انت عارف ان كل ده كان هيحصل، وانا ياما حذرتك. خشي قولي لها تلبس هدومها وترجع بيت جوزها دلوقتي حالا، ومن غير ما حد يوديها. طب سيبها شويه بس لحد يا اخويا النار ما تهدى والقلوب تصفى. قلب بنتك كله سواد وكله نار بتبخ فينا وفي جوزها. طب خليها قاعده مع اختها شاديه شويه، دي جايه لها مخصوص من السويس. قلتلك قومي خليها تلبس وترجع بيت جوزها، والا قسما عظما اخش ابهدلها واكسر عظمها. يلا قومي. الله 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 الله، شويه كباب لوز اللوز. والله العظيم يا احمد انا ما برتاح ولا اشبع غير في بلدنا هنا. يا حبيبي الف انا وشفاء. الله يهنيك يابا. يلا بينا بقى نقوم نغسل ايدينا ونحاسب. ايه؟ يلا نقوم نغسل ايدينا ونحاسب. خلي عندك دم بقى، انا وانت واحد. حاسب انت المره دي يا حبيبي. عليا الطلاق مع حاسب. جرالك ايه يا احمد؟ انت اتجنيت؟ انت لسه متجوز امبارح. انا قلت عشان اقفلها عليك بقى. لا انت قفلتها على نفسك يا حبيبي، وحياة ولادي انا ما معايا غير ريالات في جيبي وما معايا جنيه مصري. يا سيدي برضه هتحاسب. ازاي؟ هغيرهم لك، انت معاك الريالات وانا معايا المصري. ماشي يا احمد، عشان انت عريس بس جديد والله العظيم هعديها لك المره دي. هتغير ريالات بكام؟ ما تقلقش هعمل معاك مصلحه حلوه. اتفقنا. بما انك جبت سيره المصلحه بقى، انا جايب معايا شنطتين من السعوديه. عايزك تعوض العمله اللي انت عملتها معايا ديت المره دي، وتعمل معايا الصح والمصلحه. على عيني، بس فيهم ايه الشنطتين؟ شويه تقمشه على شويه ريحه على شويه شيلان، تشكيله حلوه يعني. بس بقول لك ايه، اوعى تجيب سيره البدريه. ليه يا عم؟ هو انت بتعمل حاجه غلط؟ اعوذ بالله، غلط ايه؟ بس اصل انا قلت لها يعني ان انا جايب لكم الحاجات دي هدايا، وانا مش عايز مشاكل معاها يا احمد وكده يعني. ماشي يا حبيبي، ليكن. هتفضلي بصالي كده كتير؟ مش عاجبك كلامي؟ ما تردي. يا بنتي اتكلمي، ردي على ابوكي. اهو ده اللي انت فالحه فيه. كل ما تتزنقي ترمي نفسك في حضن امك وتقعدي تعيطي. يكون في علمك. ما تصلي على النبي بقى يا عرفان الله عليه الصلاه والسلام. والله فتحي ده صعبان عليا. هيعمل ايه اكتر من كده؟ ما تردي. انت تغلطي فيه وهو يجي يصالحك بنفسه. اسمعي بقى، انا مش عايز اعلي صوتي اكتر من كده. الرجاله قاعدين بره. يعني عايزني اقول له ايه يا بابا؟ تقولي له متاسفه وما عدتش اعمل كده تاني. يا بابا ده بيقول انه مش راجع السعوديه تاني، يعني جايبني انا والعيال وهو مرتب كل حاجه. يعني ايه مش راجع السعوديه تاني؟ والله اسالوه. ما يرجع ولا ما يرجعش، هو الراجل وعارف وشايف المصلحه فين. الدور والباقي عليك انت اللي مالكيش كبير. لا اله الا الله. اذا كنت بتعملي ده هنا، امال هناك كنت بتعملي ايه؟
يمكن يا بنتي يكون عنده ترتيب تاني عشان يشتغل شغلانه تانية هنا. هيشتغل ايه بقى؟ صبي موان. لمي نفسك يا بت ويلا قومي روحي مع جوزك، انا خارج مستنيكي بره مع جوزك. قسما بالله العظيم انا ماسك نفسي بالعافيه عشان مش عايز اموتها من الضرب. ملوش لزوم يا عم عرفان. اهي طيبتك دي يا فتحي يا ابني اللي خاربه الدنيا، واللوم والعتاب عليك انت. عليا انا؟ ليه انا عملت ايه؟ دي بنت ضلوعها مفروده زياده عن اللزوم، لازم كل يوم والتاني تلمها عشان المركب تمشي. يعني افهم من كده اللي هي مش هتروح معايا البيت؟ لا هتروح معاك حتى لو كانت جثه هامده. ليه بس؟ اعوذ بالله يا حاج عرفان، اعوذ بالله. هو لو ممكن حضرتك بس تسمح لي اقعد معاها هنتكلم كلمتين. يا سلام يا دكتور، حاضر. تعال يا فتحي يا ابني نقعد عندي في الاوضه شويه لحد ما نشوف اخرتها معاها ايه. اخرتها خير ان شاء الله. اتفضل يا ابني. ما وصلكش احمد. اتفضل يا عم الحاج. اتفضل. بدرية الدكتور احمد عايز يقعد معاكي شويه. يا بنتي ربنا اتفضل يا ابني اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضلي يا بدرية. خير يا دكتور؟ خير ان شاء الله، خير ان شاء الله خير. بصي انا مش عايز اتكلم في اللي فات، خلينا نتكلم في دلوقتي. واللي جاي ده بتاع ربنا سبحانه وتعالى، ما حدش منا يعرف عنه اي حاجه. ونعم بالله. مبدئيا لما بنبدا كلامنا او اي حاجه هنعملها ببسم الله، ربنا سبحانه وتعالى بينزل علينا الفتح وبيفرجها من عنده. دي هبات من عند ربنا سبحانه وتعالى، مش عايزين نكفر بيه. ولما الواحد يقفل بايده باب رزق ربنا فتحهوله يبقى اسمه ايه؟ ضلال، جهل، والعياذ بالله. روح اساله هو ليه عايز يسيب السعوديه. هو مين ده؟ اخوك فتحي اللي انت جاي وتعب نفسك ومتنحرر قوي عشان تدافع عنه. لا انا اول مره اسمع عن الموضوع ده بصراحه. طب اديك سمعت. طب بص بقى يا بدريه، طالما انت يعني فتحت الكلام خلينا اتكلم. اللي سمعت منه في موضوع السعوديه انك انت بتنسبي شغله وفلوسه وكل مجهوده هناك ليك انت. ده جزاتي عشان بساعده؟ ده بدل ما يشكرني؟ لا هو الشكر بس بالكلام يا ام خالد؟ ده هم جيته لحد هنا ده مش شكر. حبه ليكي، تمسكه بيكي، ببيته، بعياله، ده مش شكر. جرجرتي انا معاه لحد هنا شكر. وبعدين عايز اقول لك على حاجه مهمه بصراحه. اتفضل. ما تزعليش مني. الخطيبه لما تتخطب بيبقى خطيبها شغال عندها، ولما بتتجوز بتبقى هي شغاله عند جوزها. يعني ايه بقى؟ هو اتجوزني عشان ابقى شغاله عنده؟ استنى اما اكمل كلامي يا بدريه. اتفضل. بعد ما بيخلفوا بيبقوا هما الاتنين شغالين عند ولادهم وراهم. عشان كده بقول لك خدي بالك من بيتك ومن ولادك واستثمري فيهم وفي جوزك. بقول لك عاوز يسيب السعوديه ويجي يشتغل هنا صبي موان. يا خساره يا بدريه، تبقي ما عرفتيش فتحي. انتوا عايزين مين؟ احمد توفيق. انتوا مين؟ امن دوله. يا لهوي، امن دوله ليه؟ هو عمل ايه؟ في ايه سميحه؟ جرى ايه يا جدع؟ انت عايز منها ايه؟ الحقيني يا ماما، الحقيني، دول امن الدوله عايزين ياخدوا احمد. يا خرابي، الحقنا يا حاجه ابو شعيشه. ايه في ايه يا ام سميحه؟ اهدي كده وصلي على النبي. عليه افضل الصلاه والسلام. زوار الفجر دخلوا بيتنا يا حاج. فجر ايه بس؟ ده احنا لسه في عز الظهر. اتفضل اقعد يا حضرتك. انا مش جاي عشان اقعد، انا عايز احمد توفيق. احمد مش هنا يا ابني. مش ده بيته؟ ايوه بيته، هو ساكن هنا بس هو مش موجود دلوقتي. هو عمل ايه بالظبط؟ ما عنديش اوامر اقول لكم هو عمل ايه. طب ما تعرفوش هو فين دلوقتي؟ لا والله يا ابني هو نزل بدري، لكن اول ما نعرف طريقه ويجي هنقول له سعادتك سالت عليه. يعني ايه ما تعرفش؟ ها؟ امال جايين يقبضوا عليك ليه؟ اكيد عملت حاجه. والله ما عملت حاجه، لو عملت حاجه هقول لك. لا تقول لي ولا تعد لي. انا هذا انت قلبي مش مطمن لك من زمان، حاسس انك هتودينا كلنا في 60 داهيه. ونهرب دلوقتي حالا، نهرب. يا حاج توفيق ايه ده؟ مش كده امال. اهدى ازاي بس يا حاج ابو شعيشه؟ اهدى ازاي؟ دلوقتي تلاقيهم هيطبوا علينا على غفله كده ويشمعوا لي المحل ويقفلوا لنا باب الرزق. انت مستني ايه يا احمد؟ يلا قوم اهرب. لا اله الا الله، اهرب اروح فين يابا؟ انا شويه وهروح اشوف فيه ايه. ايه؟
تروح لهم برجليك. تجننت اتهبلت يا واد، دول يودوك ورا الشمس. يا حاج احمد عنده حق، هم مش جايين يقبضوا عليه، هم جايين يسألوا عنه. لو عايزين يقبضوا عليه كانوا استنوه في اي حته ومسكوه. قول له حاجه يا حاج، وهو انا لسه هستنى وانا يا اخويا؟ بقول لك يا حبشي، روح انده لمحمد اخوه من البيت بسرعه، هو اللي هيقول لنا ويفطمنا على كل حاجه، لان الواد ده مش هينطق، مش هيقول. حاضر يا حاج. واوعى تجيب لهم سيره في البيت. حاضر. طب افرض ما لقيتوش. ما لقيتوش ده ايه؟ تشوفوا لي في اني داهيه وتجيبه يا حبشي وبسرعه، واياك تجيب سيره لحد، انت فاهم؟ هو نزل من بدري؟ من صباحيه ربنا. يا ليلى مش فايته. مش فايته ليه يا حبشي؟ انطق في ايه؟ لا اطمن، اطمني ان شاء الله مفيش حاجه. مفيش حاجه زي يا حبشي، ما تنطق في ايه؟ هنطق يا مديحه، هنطق، بس وحياة اغلى شيء عندك ما تقولوش للحاج اللي انا قلت لكم حاجه. ده قال من ايه يا احمد؟ هو انت عملت حاجه؟ يا فندم انا مش قلقان والله، مفيش حاجه خالص، بس هو انا زي ما بقول لسعادتك كده، في اليومين اللي حضرتك بتقول ان المشكله حصلت فيهم انا كنت بحضر نفسي للجواز. عارف والله، وحتى لو كنت موجود في موقع الحدث نفسه، ملفك اللي عندنا وسيرتك تخلينا نصدقك ونثق فيك كويس قوي. طب الحمد لله، يعني انا هنا بصفتي مش متهم. اكيد. بصفتي شاهد. ممكن. طب انا ما اعرفش اي حاجه اشهد عنها. ايوه بس انت محسوب عليهم يا احمد. طب واللي انا محسوب عليهم جنابك دول عملوا ايه؟ اشتبكوا مع العيال الشيوعيين بالسنج والجنازير. طيب ما تنساش سعادتك برضه ان شويه العيال والشيوعيين دول كان لازم حد يتصدى لهم، يعني احنا كده دافعنا عن امن الجامعه. الله، بس انت ما كنتش معاهم يا دكتور. ايوه بس ده ما يمنعش اني ادافع عن بعض افكارهم، يعني اقف معاهم ضد صوت الشيطان. ما تهدى علينا شويه يا دكتور. لا العفو يا فندم، انا ما اقصدش، انا اقصد يعني ان وجود العيال الشيوعيين دول خطر جدا على امن الجامعه. والله ان جيت للحق انتوا وهم، المفروض ان الجامعه دي للدراسه يا دكتور مش للصراعات السياسيه. والله سعادتك يعني لو طبقنا شعار الرئيس الجديد يبقى احنا بنعمل الصح. شعاري بقى؟ الرئيس السادات قال ان مصر هي دوله العلم والايمان. العلم متمثل في الجامعه والايمان متمثل فينا احنا. ايوه بس ما توصلش لدرجه الاشتباك يا دكتور. سعادتك اعتبرها عين حمراء وكان لازم يشوفوها وشافوها. يعني ايه؟ يعني القطه ذبحت لهم خلاص سعادتك. انما من ناحيه الجماعه الاسلاميه دي اول واخر مره. وهو ده اللي انا عايزه منك يا صاحبي احمد. انا عايزك في وسطهم صوت ناضج وفاهم وواعي. واعي؟ مخبر يعني؟ لا طبعا مش مخبر يا احمد. انا عارف انت بتفكر ازاي، وعارف هما كمان بيثقوا فيك قد ايه. عشان كده عايزك تبقى لسان حالنا في وسطهم، مش عايز مشاكل. تمام يا فندم، تمام. تقدر تتفضل يا احمد. شكرا. بالمناسبه احنا هنلغي نشاط المعارض اللي انت بتعمله ده، احنا مش عايزين احتكاك بينكم الفتره الجايه. يا سبحان الله، وهي المعارض سعادتك اللي بتعمل احتكاك بس يعني؟ مش معقول. يعني الحاجه اللي قدرنا بيها نساعد شويه الطلبه الغلابه واقفين بيننا وبينها. استغفر الله العظيم يا رب، ولا حول ولا قوه الا بالله. الحمد لله يابا، خلاص عدت على خير. انت ليه مش مصدقني؟ يا اخويا مش مصدقك يابا. لو كان في حاجه لا قدر الله ما كانش سابوه. ما هو لو ما كانش في حاجه ما كانوش جم وخدوه من اصله. ما هو قال لك عشان الخناقه اللي بالجنازير يابا، اللي هو ملوش فيها اصلا. ملوش فيها جايز، لكن اكيد ليه في الناس اللي عملوا الخناقه. واد يا احمد، اوعى تكون مربي دقنك دي يا واد عشان الجماعات والاخوان وشغل السياسه اللي مالناش فيه. لا اله الا الله يا حاج، مال الدقن ومال السياسه بس. جرايه يابا، هو كل واحد مربي دقنه وليه دعوه بالسياسه ولا بالاخوان؟ الحمد لله اللي هي جت على قد كده. خليه يروح بقى يطمنهم في البيت، هتلاقي انهم قلبينها مناحه. خلاص بقى يا مديحه، الله بس يا سميحه في ايه؟ ما انا كويس قدامك اهو زي الفل. الحمد لله على سلامتك يا ابني. عملوا فيك ايه؟ ضربوك ولا جلدوك الظلمه؟ جلدوني ايه بس يا امي؟ لا اله الا الله، انا ما حدش يقدر يتعرض لي اصلا. امال خدوك ليه؟ تشابه اسماء. ليه يا اخويا؟ انت فاكرنا عيال صغيره تضحك علينا بالكلمتين بتوعك دول؟ تلاقيهم خدوك عشان دقن. تحلقها دلوقتي حالا. احلى ايه بس ياما؟ اهدوا يا جماعه كده وصلوا على النبي. وما سامحه اعمل لهم شويه كركديه يروقوا دمهم. يا ريت يا حاجه. كركد ايه بقى يا حاج؟ ده انا هقوم اعمل لك لقمه تبر بيها نفسك زمانك على لحم بطنك من الصبح. الله يكرمك. بقول لك ايه يا احمد، تعالى عايزك في كلمتين على ما اللقمه تجهز. على عيني يا حاج. سايق عليك النبي يا حاج ابو شعيشه، لا تبرد ناري وتقول له كلمتين دول هنا. انا عارفه انه مش هيتكلم مع حد غيرك.
بس انا كمان امه عايزه اطمن عليه. شفت افكارك ودتنا فين؟ مالها افكاري؟ حطيتنا تحت العين، وعين الحكومه ملهاش اخر. كويس عشان يحسوا بوجودنا. يا راجل اذا كانوا هم اللي فاتحين لنا الباب على الاخر، اذا كانوا هم اللي ادونا اللجام، نقوم احنا نركب الحصان بالعكس ونحط اللجام حوالين رقبتنا ليه؟ انت مش فاهم حاجه. فهمني يا فصيح. ما انت لما تشتغل بشروطهم يبقوا بيستخدموك. هم يستخدموني؟ اذا كان استخدامهم ليا ده هيقطع لسان ودراع الشيوعيين الكفره ما يستخدموني. اذا كان ده اللي هيخلينا نعرف نساعد زملائنا من الطلبه المساكين يستخدمونا يا اخي. يا ابراهيم احنا نصنا بيتحقق معاه والنص التاني في المستشفيات، وانا وحضرتك بنتخانق مع بعض. هم بعتوا لك في امن الدوله ليه؟ عشان اخرجكم. باعتبارك مين؟ باعتباري الواجهه اللي انتوا بتداروا فيها، او باعتبار الراجل اللي بيحاول يحافظ على اسم الجماعه في كل جامعات مصر، او بصفتي اكبركم. ايوه بس انت المفروض الاعدام. ايوه بس الاعدام.